اخوان، صراحة الطوسي دار ماتش مزيان باش تكون لاعب مع فرقه ديال الميركاتو مزيان وعندهم لعابه professionnels. انت يلاه طالع من ال deuxième division، يلاه شاد الفرقة وتلعب بهذا الماتش وتخرج تلعب كره ما رجعتيش اللور، صراحة خصنا نصفق عليك. وباش تجيو بهذه الكثافه، كوكب مراكش راه ما شاء الله عليكم صراحه، تجيو لدونور وتحرجوا الفريق المضيف وانتم اللي تسبقوا البيت الاولى ضربه جزاء زقل هذا اللعاب هذا. شي الحكم البارح كون ما عيطوش للفار والله ما كان غيمشي يشوف بينالتي. انتم راك عارفين هاد الكره هذه هي اللي قلبت الماتش، وشي بينالتي خاصو يتعاود. علاش؟ لان بن عبيد خرج من بلاصتو، ضرب عليها مزيان، بن عبيد خرج من بلاصتو، البينالتي خاصو يتعاود. صراحة باش تحرج فرقه ديال الميركاتو مزيان، عندهم لعابه، عندهم المرابط، جايبين هولندي، جايبين بريزيلي، défense مزيان، milieu مزيان، وانت يلاه طالع من deuxième division وتخسر الماتش كامل 90 دقيقة وتخسر ب 1-0. صراحة الطوسي ما شاء الله عليك، تصفق عليك، راه هذا البيت هو اللي قلب مع.